السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم في قناة علم الطرز. اليوم ان شاء الله عندنا درس جديد وفي الشميشه غنديروها بالصقلي وبالعقيق كما كتشوفوا، كتجي زوينة. شكل جديد ديال هذا العام. هذه الرشمه انا رسمت لكم رسمه من قبل هكا، كنديروا ثلاثة ولا نديروا على جوج، داكشي اللي عجبكم. نديروا هاد جوج قبات ولا غنديروا ثلاثة كما وريتكم في الفيديو ديال الشميشه. هدرتهم بالحرير، هما على انواع. وخدمت بالصقلي، هادو كما قلت لكم راه خدمتهم بالحرير، ويمكن لينا نخدمو حتى بداك الخيط ديال البوبينه عادي. وهادو خدمتهم بالصقلي، عجبوني بالصقلي، خدمتهم بالصقلي ونبتهم بالعقيق كما قلت لكم. هاد العقيق هذا صغير، غير صغير. والصقلي ها هو برمتو، يعني صوبتو على 5 الشعرات، درتو على 5 باش يجي شي شوية غليظ. وخدمت هادو باش نخدم معكم هاد الوحدة. والابره نمره اللي ما عندهاش هذه، يعني اللي ما عندهاش ابره ما عندهاش الراس، يعني كنخدم حتى بالابره نمره 5. انما في هذا التركي انا كنفضل نخدم بهادي غليظة شوية. انا الصراحة ما عرفتش النمرة ديالها، مازال ما سولتش. انا كناخذها على الابره اللي ما عندهاش الراس، يعني كيعطيك اللي كتمشي تجيبيها قول لها غير الابره اللي ما عندهاش الراس غتاخديها، كتساعد في هذا التركي. لا نبداو هكا. انا غير نسهل عليكم، انا كنبدا وحده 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 هكا على حسب الا عندك العبارات في الراس باش تجيكم سهلة. نعاودو هكا. نسد هاد كاملين ونجي في وحده فيهم اللي كانت هكا، نهز هكا الخيط هذا هو هذا، كندخل هنا ونخرج لهيه هكا باش نهزو هاد الخيوطه كاملين وندور الابره الخيط. شرحت لكم في الفيديو ديال الشميشه. بهذا الشكل هكا عجبتني بالعقيق، بغيت نشاركها معكم. هكا وحنا غاديين. بغيتو ديروا العقيقة لداخل كما قلت لكم في الفيديو الاول، لكم الاختيار. هادو كنديروهم في الجلابه كيجيو زوينين. ورشمه ان شاء الله راه غنحطها لكم في اسفل الفيديو. وغنحطها لكم في الصفحة ديالي في فيسبوك في عالم الطرز، انا غتلقاو الرشمات ديالي كلهم واجدين تماك. واللي عنده شي حاجة يسولني عليها مرحبا. كنستمروا بهذه الطريقة حتى كنسدوها كاملة. كيجيو هكا بالشكل هكا في الجلابه مستفين. وهنا كنديروا السفيفه ولا الخدمة اللي بغيناها. خصني نعمر هاد الخيوطه كاملين اللي في الجنب باش تجي طالعه، كتطلع الفوق هكا تنفخ. كنجي لهاد الحفاري هادو كنبت فيهم العقيق هكا. انا ساليت الدوره. نتمنى ان الدرس ديال اليوم يعجبكم، تستافدوا منه ان شاء الله. و الى عجبكم الفيديو شاركوا في القناة ديالي، وان شاء الله اللي ما فهمتوش راسلوني، ان شاء الله انا نرد عليكم ان شاء الله، وكنتمنى لكم التوفيق.